طالعة لك لا. معكم الدفاع المدني، إذا في حدا طيب أعطينا صوت أو دق على الحيط. يا محمد يا محمد يا الله. عمليات البحث مستمرة، الأرقام صادمة. بعد مرور 100 ساعة من الكارثة الزلزال يلي صار، يعتبروا المفقودين أموات. وقتها الكارثة الكبيرة، أطفال ونساء تحت الركام، زلزال مدمر، أبنية مثل ما هي، مئات وآلاف المباني نزلت على سكانها مثل ما هي، أطفال نشلوهم تحت الردم، لحقوهم الحمد لله، وفي ناس ما لحقوهم. 4 شقيقات سوريات فارقن الحياة دفعة واحدة، أمينة ورغد وتقى ورؤى محمد فيصل الحسن. نزحن من حماة هربا إلى جنديرس خلال الحرب، وفيها لفظن أنفاسهن الأخيرة. في ناس لهلأ تحت الردم والرماد ناطرين لحدا يجي وينقذهم ويشيلهم. بتقول كأنه سوريا ناقصة، السوريين ناقصهم زلزال، ناقصة مصايب فوق مصائبها، والدول كلياتها تكالبت عليها، ما في حدا قدم لها مساعدة غير لبنان. لبنان شعب منكوب، كان بخدمة بلد منكوب، مساعدات ثياب وأدوية وهيك، وبعد فرقة من الجيش اللبناني وبعد فريق من الصليب الأحمر ليساعد في نشل الضحايا. شعب لبناني منكوب كان بخدمة بلد منكوب. لتسقط كل الحدود والعقوبات أمام صلة الدم والجيرة مع الشعب السوري. الشعب السوري بين إنه وحيد بهيدي الأزمة بالكرة الأرضية، وحيد، ما حدا بيحبه، ما حدا بده إياه، خليك لوحدك، موت لوحدك، موت لوحدك، ما تسمعنا صوتك، ما تزعجنا، قتلناك، قصفناك، دمرناك، ما متت. طيب إنه شو بنعمل لك؟ صار زلزال بدك ايانا ننقذك كمان؟ بكل أزمة وبكل مأساة بيطلع السافهين بلا ضمير وبلا ذوق وبلا أخلاق، بيطلعوا بيتمسخروا وينكتوا وعم يضحكوا، مفكرين حالهم مهضومين، عم يضحكوا على جثث تحت الردام، ولا في أطفال لهلا تحت الردام. الحمد لله على سلامة كل شخص عاش. أنا هون بلبنان وصارت هزة عندي، ولكن خفيفة جدا. كنت عايش بحالة رعب رهيبة لما صارت الهزة عندي، هزت البناية وكأنه رح موت، بلشت أشهد وخلص خلصت الحياة عندي. حالة رعب رهيبة، العالم بالطرقات كانت راكدة، المساجد امتلت، الكنائس تعبت، كل هذا الشيء اللي صار موقعة خفانة. فعم اتخيل حال المشهد بسوريا، البنايات واقعة على راس سكانها، مشهد مروع جدا يا جماعة. وحتى الناجي الوحيد لم يعد كذلك. كان الله بعون أهلنا في سوريا، ورحم الله أمواتهم، والله يصبر أهليهم. ما بقول أهل سوريا إلا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم لآل ياسر: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة، صبرا آل سوريا فإن موعدكم الجنة إن شاء الله. إذا عم تسمع الصوت أعطيني صوتك أو اضرب بالحيط على الحجر، بالحجر على الحيط. اياد ايدك هون؟ ايدك هاي؟ ايدك يا طالع. طالع يا. اياد ساعدني شوي. اياد ساعدني شوي. سكر الباب خيو. يا شباب بس اعطونا مجال بعد عمرك.